السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالكم صديقاتي؟ كنتمنى تكونوا بخير. اليوم غادي نديرو هذا البراسلي الرائع بالعقيق ديال الكريستال الاحمر وبالخيط. غنحتاجو لهذا العمل الخيط ديال النيلو، السمك ديالو 0.8 ملم. غنحتاجو كذلك العقيق ديال الكريستال احمر نمرة 6، وكما العادة غنحتاجو المقص وبريكة، اليوم برعاية اللون الأحمر. كناخدو السبورة ديالنا اللي غادي نخدمو بها البراسلي. في المرحلة الأولى كناخدو 2 ديال الخيوط، طول ديال كل واحد منهم 38 سنتيمتر. كناخد الطرف الأول ديال كل واحد منهم وكنلاقيهم بهذا الشكل، وكنعبرو 12 سنتيمتر، هي اللي غنبداو منها العقدة المربعة. هي كنخلوها جانبا، وكناخدو هذا الجزء الصغير فقط كما كتشوفوا، هو اللي كنثبتوه بهاد المساكه في الطرف ديال السبوره، الطرف الاول، وكنسرحوا الخيط وكنثبتوا الطرف الثاني حتى هو. كناخذوا خيط طول ديالو 100 سنتيمتر، يعني 1 متر. كنلاقيو الطرفين ديالو باش نحصلوا على المنتصف. ملي كنحصلوا على المنتصف كنديروه في التحت ديال الخيط ديال الخيوط بجوج، وكنعملوا عقده عاديه. وبعد ما عقدنا الخيط كنبداو نخدموا هذا البراسلي بالعقده المربعه. الخيط اللي في اليسار كندوروه اليمين، الخيط اللي مقابل معاه كندوزوه من فوقو، ومن تحت الخيوط كنخرجوه من هاد نصف دائره. في المره المواليه الخيط اللي في اليمين كندوروه اليسار، الخيط اللي مقابل معاه كندوزوه من فوقو ومن تحت الخيوط كنخرجوه من هاد نصف دائره. نديرو العقده الثانيه، العقده الثالثه عفوا. دابا غنبداو نعمرو العقيق في الخيط. كاينين 2 ديال الطرق، اما نعمرو العقيق كامل يعني 20 حبه في الطرف اليمين و20 حبه في الطرف اليسار ديال الخيط، ولكن انا هاد الطريقه ما كتعجبنيش. كنفضل انني كل خيط ندير فيه حبه ديال العقيق ونخدم بالعقده المربعه. كناخد الطرف الاول ديال الخيط، الطرف اللي في اليسار، وكنحرقوه. كنقطع الطرف الزائد، وكناخد الطرف الثاني اللي في اليمين حتى هو كنحرقه. ودابا غنبدا نعمر العقيق في الخيط. دابا كنديروا الحبه الاولى في الطرف اللي في اليمين، وكناخدو طرف ديال الخيط اللي في اليسار كنديروا فيه حتى هو حبه ديال العقيق. ودابا غادي نخدموا بالعقده المربعه. كندوروا الخيط اللي في اليسار لليمين، وبالنسبه للخيط اللي مقابل معاه كنهبطوا الحبه ديال العقيق لتحت، كنديروه من فوقه، وكندوزوه من تحت الخيوط، وكنخرجوه من هاد نصف دائره، بحيث كنحاولوا ان حبه العقيق ما تخرجش ليا منه، يعني تبقى في الداخل ديال العقده بهذه الطريقه. ودابا كناخذوا الخيط اللي في اليمين كندوروه اليسار، وكنكملوا باقي المراحل. صافي درنا دابا العقده الاولى والعقده الثانيه. العقده الاولى مباشره بعد العقيق، العقده الثانيه سدينا بها هذا العقيق، يعني ثبتنا به العقيق. دابا كناخذوا حبه ثانيه ديال العقيق كنديروها في الخيط اللي في اليسار،
وكناخدو الثانية حتى هي كنديروها في الخيط اللي في اليمين، كناخدو الخيط اللي في اليسار كندوروه اليمين، الخيط اللي مقابل معاه كندوزوه من فوقو ومن تحت الخيوط كنخرجوه من هاد نصف دائرة. كنحاول دائما ان الحبات العقيق ما يطيحوش ليا، وكنكملوا باقي المراحل. كنكملوا البراسلي ديالنا بنفس الطريقه حتى كنعملوا تقريبا 20 حبه ديال العقيق في اليسار و20 في اليمين، وكنتوقفوا. في هذه المرحله كنزيدوا جوج ديال العقد المربعه في الاسفل وكنتوقفوا. بعد ما انتهينا من عمل البراسلي بالعقده المربعه كنقطعوا الاطراف الزائده وكنحرقوها، الطرف الاول والطرف الثاني. وفي هذه المرحله غادي نديرو قفل البراسلي بالخيط، ولكن بأداة باقة جديدة عاد صوبتها كيف ما كتشوفوا. أداة أول مرة نخدم معكم بها. الأداة الأولى كنخدموا بها غير البراسلي لأن الطرفين ديالها متباعدين، ما لايقاش نخدموا بها القفل ديال البراسلي، داكشي اش كنا كنخدموا فوق الطابلة. دابا لا، هذه ساهلة، فيها جوج ديال المساكات مقاربين لبعضياتهم، دغيا كتسهل علينا نديروا القفل البراسلي بالخيط، ما نحتاجوا لا سكوتش لا حتى حاجه. صراحه اداه روعه، عجبتني. شفتها عند واحد صانعه اكسسوارات اجنبيه، لقيت فيها داكشي اللي بغيت وانا نطبقها. شوفوا دابا كيفاش كنثبتوها. كنديروا الخيط بهذا الشكل، كناخذوا الطرف الاول وكنضغطوا على المساكه، كنحلوها وكندخلوا فيها الخيط وكنضغطوا على الثانيه وكندخلوا الخيط بطريقه قاده كيف ما كتشوفوا. شوفوا راه حطيت يدي تحتها كيبانوا مستويين. كناخذوا خيط الطول ديالو 30 سنتيمتر، كندخلوه تحت الخيوط، كنلاقيو الطرفين ديالو وكنعملو عقدة عادية. في المرحلة الأولى كناخدو الخيط اللي في اليسار كندوروه اليمين، والخيط اللي مقابل معاه كندوزوه من فوقو ومن تحت الخيوط، كنخرجوه من هاد نصف دائرة. وفي المرحلة الموالية كناخدو الخيط اللي في اليمين كندوروه لليسار وكنكملو باقي المراحل. بهاد الطريقة اللي ديما موالفين غنكملو القفل ديال البراسلي بالخيط بالعقدة المربعة، وكنبقاو نصايبو في القفل حتى كنحصلو تقريبا على واحد او لا 1.1 ولا 1.2 سنتيمتر من العقدة المربعة، وكنتوقفو. بعد ما انتهينا من القفل كنقطعو الاطراف الزائدة وكنحرقوها.
في هذه المرحلة كنجروا الطرفين ديال الخيط ديال البراسلي. كناخذ الطرف الاول كنحرقوه مزيان باش تدخل فيه الحبه ديال العقيق. كندخلوا فيه الحبه ديال العقيق، كناخذوا المتر وكنعبروا 6 سنتيمتر وكنعملوا عقده عاديه. وكنقطعوا الطرف الزائد وكنحرقوه. نفس الشيء بالنسبه للجهه الثانيه. وفي الاخير الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تعملوا لي اعجاب وتشاركوا المقطع مع الاصدقاء ديالكم. وإلا كنتو كتشوفوا القناه ديالي لاول مره ما تنساوش تشتركوا في القناه. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع اكسسوار جديد.